السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اذا la vidéo ديال اليوم غادي نهضر لكم على مقاطعه Nouveau-Brunswick اللي كنتواجد فيها حاليا. هاد المقاطعة هذه اللي كتعتبر parmi les provinces maritimes ولا les Maritimes، c'est-à-dire المقاطعات اللي كاينين في الشرق كندا. كما عارفين الشرق كندا فيه كاين l'océan Atlantique والغرب ديالو كاين le Pacifique. اذا داكشي علاش هاد les Maritimes كذلك كنسميوهم les provinces de l'Atlantique، اللي هما Nouveau-Brunswick، l'île du Prince-Édouard et Nouvelle-Écosse. هاد المقاطعة هذه Nouveau-Brunswick اللي معروفة باللغتين ال français et l'anglais، يعني c'est une province bilingue، ولكن اللغة زعما اللي طاغية على الناس اللي كيهضروا بها هي اللغة ديال الإنجليزية، ولكن الناس كيهضروا باللغتين. يعني حتى كتمشيو ل un supermarché يقدروا يسربيوكم باللغتين anglais et français. هاد المقاطعة هذه اللي la capitale ديالها هي فريدريكتون. المدن الاخرين اللي معروفين في هذه المقاطعة هي مونكتون، دياب، شيدياك. شيدياك هي ملي كنصور لكم دابا. كاينه حتى المقاطعة ديال plutôt المدينة ديال سان جون. donc غادي نحاول ان شاء الله نتقاسم معكم بعض les vidéos، بعض المناظر من هاد المدن هادو، بحال مونكتون، بحال دياب، بحال شيدياك. كاينه حتى مدينة اخرى ميراميشي، حتى هي ان شاء الله نحاول نتقاسمها معكم. هاد المقاطعة هذه اللي فاش كنشريو شي حاجة كنخلصوا les taxes، les deux taxes، هي بحال المقاطعة ديال كيبيك، كنخلصوا les deux taxes، la taxe provinciale ولا taxe fédérale، يعني المجموع كنخلصوا 15%. هاد المقاطعة ديال Nouveau-Brunswick كذلك اللي معروفة ب le parc ديال فاندي اللي فيه la baie فاندي. هاد la baie فاندي اللي نقدروا نشوفوا فيها les baleines، اللي كذلك معروفة ب les marées، la marée haute، la marée basse، معروفة يعني عالميا. ان شاء الله غادي نتقاسم معكم حتى هذه. معروفة كذلك ب le parc national هوبويل ولا des rochers هوبويل، هذوك les rochers اللي كبار اللي نقدروا مثلا الصباح الا مشينا كنشوفوا la marée basse، ولكن العشية لما كيطلع باش نشوفوا la marée haute. اذا هذه هي المقاطعة ديال Nouveau-Brunswick. لا نسيت شي حاجة غادي نقولها لكم au fur et à mesure فاش نكون كنصور لكم المدن. دابا بالنسبة l'immigration و les études هنايا في Nouveau-Brunswick، بالنسبة l'immigration pas mal de fois كنت نتقاسم معكم، مرة مرة كيكونوا des campagnes de recrutement، يعني des employeurs كيطلبوا واحد النوع ديال الخدامي. mais en général الناس اللي كانوا intéressés بهاد la province، راه كاين le site officiel اللي هو www.bienvenue.nb، زعما nouveau-brunswick.ca، غادي تشوفوه مكتوب هنايا. هذا فيه كاع le détail، يعني les programmes، كاين le programme des candidats de Nouveau-Brunswick، ça veut dire le PCNB. هذا le programme هذا زعما je vous recommande انكم تدخلوا تشوفوه. كذلك l'immigration اللي par entrée express، هادشي كامل كما غادي تشوفوه هنا. راه غادي نخلي لكم هنايا ال partage ديال l'écran، تقدروا تدخلوا له. وزعما c'est une province اللي انا je vous recommande انكم تحاولوا تفكروا انكم تهاجروا لها، لان مازال خاوية ما عامراش بزاف ب les immigrants، وقريبه قريبه لكيبيك، راه لاصقه على كيبيك، لاصقه vraiment لاصقه عليها. يعني بالطيارة من مونريال لمونكتون، l'aéroport ديال مونكتون، كاينه 1 h 20، ولا بغينا نجيو ب l'auto كما درنا حتى حنايا تقريبا واحد 8 9 10 ساعات من مونريال، على حسب مثلا واش غادي توقفوا ولا لا. donc je vous recommande انكم تفكروا فيها comme destination d'immigration pour une province canadienne. حاجة اخرى pour les études، les études هنايا selon انا اللي كنعرف كاينه l'université ديال مونكتون اللي بزاف اللي كيجيو يقراو فيها. غادي نخلي لكم كذلك le site تقدروا تجيو، لان apparemment فيها تسهيلات، ما عارفه زعما plus en détail، ولكن اللي كنسمع جوج ديال الناس اللي كنعرف انا جاو باش يقراو فيها. المهم en général عطيتكم un petit peu un résumé على هاد la province. ما نطولش عليكم بزاف، لان ان شاء الله غادي نتقاسم معكم اشنو يمكننا نشوفوا في هاد la province هادي. بلاصة فين كنت كنسجل كان شوية ديال الصداع، donc بعد طلعت لواحد la terrasse باش نهضر نكمل لكم. حاجة اخرى نسيت ما قلت لكم، الناس اللي كيتسالوا مثلا بغينا نجيو هنايا، اشنو حنا كنديروا باش نجيو مثلا ندوزو عطله في وحده من المقاطعات ولا في كيبيك ولا في اي بلاصة هنايا في كندا. Bon، كاينه Airbnb. Airbnb هي bon، le site officiel تيخصكم تسجلوا فيه وكتدخلوا كتكريو، بحال مثلا حنا في المغرب عندنا Booking.com. Je pense Booking.com، est-ce qu'il est juste مغرب ولا بلادات اخرين؟ ما نعرف. المهم Airbnb غتشوفوها مكتوبة هنايا. هاد Airbnb كتدخلوا كتختاروا المدينة اللي بغيتو تمشيو لها، مثلا les dates، كتختاروا les dates وكتختاروا على حسب فلوسكم. انا النصيحة اللي نعطيكم، jamais ما كنكريو في المدينة اللي زعما معروفة ولا كبيره، لان vraiment Airbnb الكرا كيكون فيها غالي، surtout دابا الصيف. نحاولوا تكريو في شي مدينة قريبه، un village plus proche. دابا راه Google Maps كيوري لكم المسافات. Donc داكشي حنا اللي درنا، كرينا في واحد المدينة بعيده على المدن الكبار. Donc كتلقى شوية الكرا رخيص وكتكري على حسب انت وجهدك، بغيتي مثلا une chambre à coucher، deux chambres à coucher، الى اخره. كاين عاود اللي كيجي، كاين اللي كيجي ب la tente roulotte، كاين اللي كيجي بال motorisé، هذه كيكري في ال camping. Donc كل واحد كيختار طريقه باش غادي يكري. حاجة اخرى عاوتاني بالنسبة للماكله، كاين اللي كيسولوني مثلا الماكلة كي كديري فيها. Bon، كاينه la glacière. La glacière كنجيبو فيها داكشي، بحال دابا هنا في كندا la glacière كنقدر نجيب فيها مثلا اللحم، لان حنا كناكلوا اللحم حلال. Donc la glacière ديالي كنجيب فيها اللحم ديالي الى اخره، شحال من حاجه. ولا كنا بالحق ميريكان، on n'a pas le droit ندخلوا الماكله، donc ما كنديو والو حتى كنمشيو تما عاد كنشريو في مثلا Costco ولا Walmart. حنا الدجاج كنشريو، لان قال لك الدجاج مذبوح بطريقة زعما اللي نقدروا ناكلوه. ما كنشريوش اللحم زعما la viande rouge، mais الدجاج ايه. Donc هادشي ce qui concerne الماكله. Sinon واخا مثلا كنجيبو معنا اللحم حلال ديالنا في la glacière، sinon راه كاين كاع les supermarchés partout يعني في كندا، بحال مثلا Costco، بحال Walmart، كاين d'autres supermarchés فين يمكن لكم حتى تجيو ولا ما بغيتوش تقلوا تشريو داك le nécessaire، بحال الحليب، البيض مثلا، ال fromage، la salade ولا la laitue باش ديروا les sandwichs الى اخره. Donc نتمنى ان شاء الله باش نكمل هاد la vidéo تبارطاجيو معايا حتى نتوما، الا درتو مثلا سافرتو جيتو Nouveau-Brunswick، بارطاجيو معايا في les commentaires l'expérience ديالكم. الا مشيتو les États-Unis، كان شي سؤال اخر، لان الكمال لله. المهم انا je partage معكم l'expérience اللي انا كنديرها مع ma petite famille. Donc دابا ما نطولش عليكم، لان sinon غنبقى دو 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 دو. ما نطولش عليكم، نخليكم ان شاء الله مع التتمة ديال la vidéo. Le plus gros homard à Shediac، ولكن ماشي un vrai homard، غير une statue اللي غادي تشوفوا derrière هاد l'écriteau. اذا présentement رحنا في المدينة ديال Shediac، parmi les villes ديال la Nouveau-Brunswick، و derrière moi كاين هذاك le plus gros homard. غادي نمشي نقرب له، لان باش معروفة Nouveau-Brunswick ب la pêche ديال le homard. C'est la deuxième fois اللي كنجيو ل Nouveau-Brunswick، يعني الواحد ما يسخاش فاش كيجي المرة الاولى، ما يسخاش يعاود يجي ويعاود يجي. Donc انتم معايا حتى ندير لكم لقطات من هذه المدينة ديال Shediac واشنو شفنا فيها. فاش كتكون شي بلاصة يعني معروفة معروفه، ما كتلقاش كاع النوبة ديالك باش تصور. يعني الا ما كانوش الناس زعما مأدبين وعارفين، الواحد كيدير النوبة باش يتصور. شي مرة كتلقى شي وحدين تيبقاو جالسين يديروا هاد التصويره وعاود هاد التصويره وعاود هاد التصويره. Donc انا مازال ما خديتش des photos، mais غير كنصور لكم هاد le plus gros homard هو هذا. انا في الحقيقة فاش كنا جينا له كانوا وليداتي مازالين صغار، mais vraiment نيت كبير. يعني السيد ولا l'artiste ولا les artistes اللي صوروه راه vraiment. small, please. Now she's in the lobster claw. Then we can do one there, one there. Yeah, okay, go. We can hang from the appendages. Okay, go, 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 go. Un conseil، اي بلاصة وصلتوا لها قلبوا على le centre d'information كما كتشوفوا هنايا باش تاخذوا كاع المعلومات. واخا راه مثلا تدخلوا اليوتيوب ولا monsieur Google، ولكن les bonnes informations هما في هاد les centres. Donc هنايا في شدياك دخلنا وقفنا وقيفه باش يعطيونا المعلومات ويعطيونا les dépliants و les places, surtout les sites à visiter. ميراميشي، هذه مدينة parmi المدن اللي كاينين هنا في Nouveau-Brunswick. هاد ميراميشي معروفة ب le fleuve ميراميشي اللي الناس كيصيدوا فيه بزاف، الناس اللي عزيزه عليهم la pêche. هاد le pont اللي كتشوفوا مورايا، bon، قاطع غير لمدينة اخرى، mais من موراها نقدروا نضربوا واحد 5 ولا 6 السوايع باش نوصلوا للمقاطعه ديالنا، المقاطعة ديال كيبيك. اذا هانتوما معايا غادي نتقاسم معكم هاد شنو صورت في هاد المدينة ديال ميراميشي، و surtout الناس اللي كيعجبهم يسافروا، اللي كيعجبهم يكتشفوا بحالي انا. المهم مش غادي نقول لكم le dada ديالي، هذا c'est un point اللي جامع بيني وبين راجلي parmi d'autres points، وهو حب الاسفار، حب الاكتشاف. يعني الواحد يدير غير الطوموبيل ديالو، يستعمل الطوموبيل ديالو une glacière، يدي داكشي اللي خاصو د الماكله، و bien sûr دابا les téléphones intelligents راه غير في جوجل كتكون عارف شنو باغي، وكذلك دوك les bureaux d'information اللي دائما مرة مرة في هاد les vidéos ديال الاسفار المدن كن recommander لكم انكم دائما دوزو les bureaux d'information، هما اللي كيعطيوكم اشنو هما البلايص اللي تقدروا تشوفوا في واحد المقاطعه. وهما عاود غيسولوكم مثلا اش كتبغيو، واش كتبغيو المدينه، واش كتبغيو الطبيعه، باش كيعرفوا فين يگيديوكم. ولكن surtout هنا كندا معروفة surtout بالطبيعه. Donc هانتوما معايا نكتشفوا هاد المدينة الصغيرة ميراميشي. بغيت نوري لكم هاد la poubelle هادي. ها نتوما شوفوا هاد الحجرة اللي فوق منها، ماشي غير محطوطة غير هكاك، محطوطة لان bon بغيت نقول لكم كون كنت live غادي نقول لكم واش شي واحد يقدر يعرف علاش، mais ماجي ما انا ماشي live، يعني دايرة فيديو يوتيوب مسجلاها على قبال l'ours، لان l'ours فاش كيبغي يقلب على الماكلة ولا كيشم الماكلة في les poubelles كيجي يهز la poubelle وكيهز الماكله. donc pour éviter انه يجي كيحطوا هذيك الحجره، لان هاد la poubelle هادي صورتها لكم كاينه في واحد ال parc هنايا، واحد ال parc متواجدة فيه دابا. mais sinon الناس حدا ديورهم كيديروا de grandes poubelles en bois وكيسدوهم بالقفل، يعني كل نهار ولا يومين فاش كتعمر لهم حاشاكم la poubelle كيرميوها تما، ولكن باش ما يجيش l'ours، لان هاد جوج مرات حنا تلاقينا les ours، واحد تلاقينا bon كان في un champ، والاخر جا لحدا الدار اللي كنا كاريين هنايا في Nouvelle-Écosse، وجاي يحل la poubelle باش يقلب على الماكله. mais en général l'ours noir il n'est pas dangereux، l'ours brun هو اللي كيقدر ي attaquer الناس. donc c'est ça، هذه c'était une petite information. النهار للاسف اللي بغينا نزوروا المدينة ديال دييب كانت الشتاء خيط من السما، donc بقينا غير في l'auto، ومن بعد مشينا لواحد centre d'achat Champlain لان كان خاصنا ناخذوا les imperméables. donc غادي نمشيو نضربوا الدويره فيه، وتقدينا شوية ودخلنا للدار tout de suite لان vraiment كانت الشتاء مجهده. Tournez à droite pour rejoindre rue Saint-Georges. Rueil. Au feu, tournez à gauche pour rejoindre Ruaille, puis la destination se trouve sur votre gauche. اذا la vidéo ديالي على Nouveau-Brunswick وصلت la fin بهاد الجولة في شوارع مدينة مونكتون اللي معروفة ب l'université de Moncton، كما لاحظتوا فيها حتى المسجد كذلك. وغادي نعطيكم ان شاء الله موعد في الفيديو المقبل على les rochers Hopewell اللي معروفين في Nouveau-Brunswick. وغادي نختم كما دائما باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.